مرحبا أصدقائي. بالحلقة السابقة تعرفنا على خوارزمية A ستار بشكل تفصيلي. بحلقة اليوم راح نبدأ نحل الأمثلة الرياضية حتى نفتهم الخوارزمية بشكل كامل. المثال الأول يقول Consider the following graph. خذ في الاعتبار الشكل التالي اللي قدامكم. هذا الشكل اللي بيه 7 نقاط بداية من ال A B C D E F و J. بتكملة السؤال يقول لك Find the most cost effective way. يعني نجي نوقف هنا. most cost effective way يعني الطريق الأكثر فعالية من حيث التكلفة. شنو الطريق الأكثر فعالية من حيث التكلفة؟ أنت من تريد تروح من المكان اللي أنت بيه للمكان اللي تريد تروح له. شنو الطريق الأكثر فعالية بالنسبة لك؟ الطريق الأكثر فعالية بالنسبة لك هو الطريق الأسرع أو الطريق الأقصر. بالنسبة لنا بهذا السؤال نريد نوجد الطريق الأسرع اللي يوصلنا من النقطة A إلى النقطة J. ليش؟ نكمل السؤال. To reach from start state A to end state F. يعني يقول لك الطريق اللي يوصلك من البداية اللي هي ال A إلى النهاية اللي هي ال J using A star algorithm. باستخدام ال A star algorithm. عند من نشوف using A star algorithm أول شيء تسويه هو تكتب المعادلة اللي أخذناها بالحلقة السابقة اللي تقول F of ال N يساوي G of ال N زائد H of ال N. هاي مو المعادلة اللي درسناها بالحلقة السابقة؟ تكتبها وتخليها قدامك حتى من تحل تباوع عليها وتعرف بالتفصيل شو تسوي. زين، نبدأ الحل هسه. أول شي نسوي هو ناخذ الشكل ونخليه قدامنا حتى نحل ونباوع على المعادلة وعلى الشكل. نخلي المثال قدامنا هنا صغره شوية حتى نقدر نكتب، ونبدأ بالخطوة الأولى. نكتب هنا step 1. زين، الخطوة الأولى يعني أنت وين واقف هسه؟ يعني إحنا واقفين هسه على الأي. من الأي عندنا كم طريق يوصل للجي؟ عندنا البي وعندنا السي. نجي نكتب المعادلة ونعوض بيها معلمات البي والسي. فنقول الإف أوف البي يساوي مثل ما مكتوب بالمعادلة. هسه احنا الإف أوف الإن مالتنا هو الإف أوف البي، لأن الإن تمثل النقطة الحالية اللي احنا بدنا نشتغل عليها اللي هي الطريق من A إلى B. فالإف أوف البي شو يساوي؟ يساوي الجي أوف الإن اللي هو شقد؟ اللي هو 4 بهاي الحالة، اللي هو كلفة الطريق الواصل من A إلى B اللي هي 4. نجي نكتب 4 زائد 4 زائد شنو؟ 4 زائد القيمة المتوقعة اللي هي ال H of ال N للوصول من ال B إلى ال J اللي هي شقد؟ اللي هي بهاي الحالة 9. 9 هي شنو هي؟ اللي هي القيمة المتوقعة بالسؤال للوصول من B إلى J 9. إذا نجي الواقع نحسبها فإن القيمة اللي توصلنا من B إلى J هي 6 زائد 4 يعني 10. بس ومش قد متوقعيها بالسؤال؟ 9. وهي هاي فائدة القيمة المتوقعة، انه تنطينا قيمة تقريبية للطريق المتبقي للوصول الى الهدف. نكمل نقول 4 زائد 9 اللي يساوي 13. هذا 13 شنو؟ هي قيمة الطريق من A إلى B اللي هي 13. زين، بعد عندنا طريق اللي هو من A إلى C. نجي نحسب ايش قد القيمة مالته. فنقول ال F of C يساوي، هسه ايش راح يصير يساوي؟ راح يصير يساوي 3 زائد 8. فنقول 3 زائد 8 واللي يساوي 11. بعد أن طلعنا قيمة الطريق الواصل من A إلى B وقيمة الطريق الواصل من A إلى C، وين راح نتجه؟ نتجه للB لو نتجه للC؟ هذا الشيء حدد السؤال اللي يقول most cost effective way، يعني الطريق الأقصر. يعني احنا دائما نتجه للقيمة الأصغر، يعني راح نتجه هنا إلى C. ليش؟ لأن قيمتها 11 أقل من البي. يعني الخطوة الأولى راح نتجه من الA إلى الC. فنخلي سهم هنا حتى نتذكر الطريق اللي احنا ماشيين به، ونكتب جوا بالحال إنه مشينا من الA إلى الC. ونجي للخطوة الثانية. بالخطوة الثانية أيضا راح ناخذ الرسم حتى ما ننتهي احنا وين واصلين. فنقول له كوبي، نقول له بيست همين ونخليه هنا قدامنا، ونكتب step 2. ستيب 2 من راح نبدأ؟ راح نبدأ من السي. ليش؟ لأن هاي النقطة اللي احنا وصلناها السي. السي كم طريق عندنا يوصل من السي إلى الجي؟ هو طريق واحد من سي إلى إي. فرح نيجي نقول إنه الإف أوف الإي يساوي حسب المعادلة احنا قلنا إنه بالبداية احنا لازم نطلع الجي أوف الإن. الجي فوق احنا طلعناها الطريق بين الإي والسي اللي هو 3. زين هنا ايش قد؟ الطريق من الإي إلى الإي هو 3 زائد 4.
أي أن الجي هنا هي 3 زائد 4. فنجي نقول إنه 3 زائد 4. ولا تنسون إنه هاي كلها هي عبارة عن جي. هسه نجي نكتب زائد قيمة ال H. قيمة ال H إيش قد؟ قيمة ال H هي 4 اللي هي قيمة الوصول المتوقعة من E إلى J. فنجي نكتب زائد 4 ويساوي 3 زائد 4 7 زائد 4 11. بما انه احنا هنا ما عندنا غير طريق واحد، فاحنا رح نتجه من C الى A مباشرة. لكن لازم ما ننسى فد شي، احنا عندنا فوق طريق ما رحنا له اللي هو من ال A الى ال B اللي طلعت قيمته ايش قد؟ 13. لازم احنا بكل خطوة نمشيها نقارن ويا الطريق الواصل بين A و B. 13 اقل من الطريق اللي هسه احنا وجدناه لو اعلى؟ هسه احنا الطريق اللي احنا وجدناه قيمته 11، فهو اقل من الطريق الواصل بين A الى B. يعني احنا امورنا عادلة، راح نروح من C الى A. لكن لازم هذا الطريق يبقى ببالنا بكل خطوة، لأن يجوز يطلع هذا الطريق أقصر من بعض الطرق مثل ما راح نشوف هسه بالسؤال. بس لازم الأهم شيء إنه الطرق اللي تطلعوها بالبداية ما تنسوها. خلينا نأشر عليه حتى نبقى نتذكر. هسه وين ننتقل؟ ننتقل للخطوة الثالثة. وهم بكل خطوة لازم ناخذ ويانا الشكل حتى ما ننساه. فنقول كوبي وبيست، نخليه قدامنا هنا حتى نشتغل براحتنا على الخطوة الثالثة. نكتب ستيب 3. ستيب 3 من راح نبدا؟ ستيب 3 راح نبدا من الاي اللي بيها كم طريق؟ بيها طريق واحد من اي الى اف. فنجي نحسب القيمه مالتها. نقول الاف اوف الاف ويساوي، هالمره ايش قد قيمه الجي؟ هالمره قيمه الجي عباره عن 3 زائد 4 زائد 6. ليش؟ لان احنا قلنا انه الجي هو كل الطريق الواصل بين الاي والنقطه اللي نريد نروح لها حاليا اللي هي الاف. ايش قد قيمة الطريق الواصل بين الاي والاف؟ 3 زائد 4 زائد 6. فنجي نكتب 3 زائد 4 زائد 6 زائد، هسه نكتب قيمة الاتش اللي هي 8 في هذه الحالة، اللي هي قيمة الطريق الواصل بين الاف الى الجي. فنجي نقول زائد 8 واللي يساوي 21. شو تقولون؟ هسه نروح مباشرة من الاي الى الاف لو لازم نسوي شيء قبلها؟ لازم نسوي شيء قبلها، واللي هسه قلنا لازم نرجع نقارن بين القيمة اللي لقيناها اللي هي ال 21 والطرق اللي وجدناهم بس ما رحنا بيهن اللي هي شنو؟ من A إلى B، ونشوف ياهو قيمته أقل نروح بيه. زين، هسه احنا عندنا من A إلى F قيمة الطريق 21، واحنا عندنا فوق من A إلى B اللي هو ايش قد قيمة الطريق مالته؟ قيمة الطريق مالته 13. فنرجع شو نسوي؟ نرجع نروح من A إلى B مو من A إلى F. ليش؟ لأن قيمة ال A إلى B أقل من قيمة الطريق من A إلى C إلى E إلى F اللي لقيناه هسه. فوين راح يصير طريقنا؟ راح يصير طريقنا من A إلى B، وهذا طريقنا الجديد. وننتقل للخطوة الرابعة، وهمين نفس الخطوات نجيب ويانا الشكل. سوي له كوبي وبيست. دائما خلوا الشكل قدامكم حتى انتم تعرفون وين وصلتوا خطوة بخطوة. نكتب هسه ستيب ايش قد وصلنا؟ ستيب 4. ستيب 4 وين النقطة الحالية اللي احنا بدنا نشتغل عليها حاليا؟ اللي هي البي. هسه احنا نريد نروح من البي الى الجي. كم طريق عندنا يوصل من البي الى الجي؟ طريق واحد هو من بي الى دي. فنجي نكتب الاف اوف الدي يساوي الجي. هسه ايش قد عندنا؟ الجي عندنا هي عبارة عن 4 زائد 6. نجي نكتب 4 زائد 6 زائد الاتش ايش قد؟ الاتش هي 4، فنقول زائد 4 واللي يساوي 14. نجي نقارنها ويا من؟ ويا الطريق اللي ما مشينا به اللي هو ياهو اللي هو من E إلى F اللي قيمته ايش قد؟ 21. ياهو الأقل من E إلى F لو من B إلى D؟ الأقل هو طبعا من B إلى D لأن قيمته 14، بينما من E إلى F قيمته 21. فنقول إنه الخطوة الحالية راح نمشي بيها أيضا من B إلى D، ونرسم الخط مالتنا حتى ما ننسى احنا وين مشينا. ونكمل إلى الخطوة الخامسة. ناخذ ويانا الشكل مالتنا، نسوي له كوبي وبيست حتى يبقى قدامنا، ونقول ستيب 5. هسه من دي إلى جي كم طريق عندنا؟ هو طريق واحد مباشر يودي من دي إلى جي. فنجي نكتب الإف أوف الجي يساوي، هسه ايش قد يساوي قيمة الجي؟ تساوي 4
زائد 6 زائد 4. فنجي نكتبها 4 زائد 6 زائد 4. وقيمة ال H، قيمة ال H هي 0 بالنسبة للجي. ليش؟ لأن الجي هي آخر نقطة. مثل ما نقول لك إيش قد كلفة الوصول من البصرة إلى بغداد، فأنت تحسب من البصرة إلى بغداد هل قد كيلومتر، من العمارة إلى بغداد هل قد كيلومتر، من كربلاء إلى بغداد مثلا هل قد كيلومتر. بس من توصل لبغداد بعد ما تحسب من بغداد إلى بغداد كم كيلومتر، أنت بعد وصلت. فمن جي إلى جي ماكو قيمة تخيلية لأن أنت وصلت أصلا للمكان الأخير. فنكتب زائد 0 ويساوي 4 زائد 6 زائد 4 زائد 0 يساوي 14. هل عندنا قيمة أقل من ال 14 اللي احنا طلعناها هسه اللي هي قيمة الطريق المؤدي من A إلى J، اللي هو من A إلى B إلى D إلى J هي 14؟ نجي نشيك. احنا عندنا طريق واحد ما مشينا به اللي هو من ال E إلى ال F. زين، قيمته ايش قد؟ 21، يعني أعلى من الطريق اللي هسه احنا به. فنقول إنه الطريق اللي احنا وجدناه هسه هو الطريق الأقصر، ونجي نحدد نقول من دي إلى جي. نحل السؤال. الطريق الأقصر اللي لقيناه هو من A إلى B إلى D إلى J، اللي هو ايش قد قيمته؟ قيمته 14. فنجي نكتب إنه الحل المثالي best way هو ايش قد؟ هو من A إلى B إلى D إلى J. هذا هو أفضل طريق نقدر نلقيه بالنسبة لهذا الشكل. هيك يكون خلص مثالنا الأول. بالمثال الثاني اللي واضح من شكله انه هو اصعب من المثال الاول، لذلك اتمنى منكم ان تركزون وياي بهذا المثال. يقول consider the following graph. عندنا هذا الجراف اللي يحتوي على 10 نقاط، وكاتب لنا جواب السؤال المطالب اللي يريدها اللي هي find the most cost effective way. نفس ذاك المثال يريد الطريق الاكثر فعالية من حيث التكلفة. يعني شنو؟ يعني الطريق الاقصر. to reach from start state A to final state J، اللي هو حتى نوصل من النقطة الأولى اللي هي ال A للنقطة الأخيرة اللي هي ال J using A star algorithm، باستخدام خوارزمية A star. مثل ما قلنا بذاك السؤال، أول شي نسويه إنه نكتب القانون حتى ما ننسى وحتى يبقى قدامنا ونحل. فنقول ال F of ال N يساوي ال J of ال N زائد ال H of ال N. هذا القانون مالتنا مال اي ستار اللي المفروض تكتبوه بكل الاسئله قدامكم حتى من تحلون ما تنسون القانون. هسه نبدا بالخطوه الاولى، ومثل ما سوينا بذاك المثال ناخذ شو نسوي؟ ناخذ الشكل ويانا حتى شنو؟ حتى ما ننساه ونبقي قدامنا من نشتغل خطوه بخطوه. نقول له بيست ونجيبه خليه هنا. نبدا بالخطوه الاولى، نكتب ستيب 1. هسه احنا ستيب 1 وين واقفين؟ واقفين على الاي. الاي كم طريق عنده حتى يوصل للجي؟ عندنا طريقين، من A إلى B أو من A إلى F. شلون نحدد راح نتجه للبي أو نتجه للإف؟ من خلال القانون. فنقول أول شي الإف أوف البي ويساوي الجي مال البي هي ايش قد؟ هي 6، فنجي نكتبها 6 زائد الاتش مال البي هي ايش قد؟ هي 8، اللي هي مثل ما قلنا قيمة الوصول من البي إلى الجي المتوقعة اللي هي 8، نكتب زائد 8 واللي يساوي ايش قد؟ 14. قيمة الوصول من A إلى F هي ايش قد؟ من الرسم هي عبارة عن 3 زائد 6، فنجي نكتب F of ال F يساوي 3 زائد 6 ويساوي 9. زين، هسه وين نروح؟ للتسعة لو لل14؟ يعني نتجه من ال A إلى B اللي قيمته 14، لو نتجه من ال A إلى F اللي قيمته 9 نتجه طبعا للحل الأقصر اللي هو من ال A إلى F. فنقول إنه الخطوة الأولى هي الاتجاه من ال A إلى ال F. نخلي السهم مالتنا وهم ما ننسى إنه نكتب منه إنه من ال A إلى الاف، حتى اذا تحبون اما تخلون الرسم قدامكم وبكل خطوه تاشرون على السهم، او ما تخلون الرسم قدامكم ما يحتاج تعيدون الرسم بكل خطوه، مجرد ان تكتبون الخطوات بس بنهايه كل خطوه تكتبون ان احنا اتجهنا من الاي الى الاف، وهكذا بكل خطوه. هسه نروح للخطوه الثانيه. بالخطوه الثانيه ايضا راح اخذ الرسم على مش شنو انا اخليه حتى ما ننسى وحتى يبقى الرسم قدامنا بكل خطوه حتى نعرف احنا ايش نسوي. نشيله ويانا ونقول له بيست هنا ونكتب ستيب 2. هسه احنا وين واقفين؟ احنا واقفين على الاف. الاف كم طريق عنده حتى يوصل للجي؟ الاف عنده طريقين، اما يروح للجي اما يروح للاتش.
فنجي نكتب أيضا اف اوف الجي واف اوف الاتش. اف اوف الجي يساوي اف اوف الجي ايش قد يساوي من الشكل؟ يساوي 3 زائد 1. هاي شنو؟ هاي الجي مالتي. ليش 3 زائد 1؟ لأن قلنا احنا قيمة الجي نحسبها من البداية من النود الأول إلى النود اللي احنا نريد نروح له، فاحنا بدينا من الاي وهسه نريد نروح للجي، فنقول إنه هي 3 زائد 1. هاي قيمة الجي، نجي نكتبها 3 زائد 1. هسه نكتب قيمة الاتش اللي هي ايش قد؟ اللي هي 5. نكتب زائد 5 ويساوي 4 زائد 5 9. الطريقة الثانية من الاف للاتش، نجي نكتب اف اوف الاتش واللي يساوي ايش قد يساوي؟ يساوي 3 زائد 7. نجي نكتبها بالبداية 3 زائد 7 زائد قيمة الاتش اللي هي ايش قد؟ اللي هي 3 بهاي الحالة، نكتب زائد 3 ويساوي 13. زين، هسه احنا نتجه للتسعة اللي هي A F G، لو نتجه ل 13 اللي هي A F H. نعيد انه احنا نتجه للخطوة الاقل، للخطوة اللي تكلفتها اقل، فرح نتجه للتسعة. اي انه احنا رح نتجه بهاي الخطوة من الاف الى الجي. هسه ناخذ الشكل ويانا، وين نروح؟ نروح لستيب 3. نكتب هنا ستيب 3 ونحل. هسه احنا وين واقفين؟ هسه احنا واقفين على الجي. الجي كم طريق عندها حتى توصل للجي؟ عندها طريق واحد اللي هي من الجي للاي، فنجي نكتب من الجي للاي اف اوف الاي يساوي ايش قد؟ يساوي 3 زائد 1 زائد 3. هاي قيمة الجي مالتي، نفتح قوس 3 زائد 1 زائد 3. وش قد قيمة الاتش؟ قيمة الاتش مالته هي 1، يعني راح يصير 3 زائد 1 زائد 3 زائد 1. 3 والواحد والثلاثة هي قيمة الجي، والواحد هو قيمة الاتش. نجي نكتب زائد 1 اللي يساوي ايش قد؟ يساوي 8. وطبعا ما ننسى انه احنا عندنا طريق بالبداية ما رحنا بيه اللي هو من الاي الى البي، فنرجع شو نسوي؟ نشوف ايش قد التكلفة مالته حتى نقارنه بكل خطوة. التكلفة مالته هو 14، من الاي الى البي هو 14. لقينا احنا خطوة اعلى من ال 14 ما لقينا. هسه احنا ليه هسه بعدنا 8 بدنا نتجه ل 8، فبين ال 8 وبين ال 14 راح نتجه ل 8، لان مثل ما قلنا احنا دائما نتجه للحل الاقصر. فطريقنا راح يكون حاليا من الاي الى الاف الى الجي الى الاي. نجي وين هسه؟ الى الخطوة الرابعة. بما انه الرسم مبين فما نحتاج ناخذ مرة الاخ، فراح نكتب ستيب 4 ونحل. هسه احنا وين واقفين؟ هسه احنا واقفين على الاي. الاي كم طريق عنده حتى يوصل للجي؟ عنده 3 طرق. هذا الطريق ما يقدر يرجع منه، لان احنا من نجي بالخطوه ما نقدر نرجع منها. يقدر يروح للاتش، والاتش بعدين يروح للاف وبعدين للجي وبعدين يرجع لنفس المكان. عنده يقدر يروح للاي ومن الاي يروح للجي، وعنده يقدر يروح من الاي للجي مباشره. شلون نحدد وين يروح؟ لازم نحسب قيمه الاف للاتش، الاف للاي، الاف للجي. يعني مو احنا نقرر انه هو اسرع طريق هيجي ونجره قبال، لا، لازم نمشي على المعادله. فنجي نكتب 3 معادلات هالمره اللي هي الاف اوف الاي، الاف اوف الاتش، الاف اوف الجي، ونقول يساوي يساوي يساوي. اول وحده هي الاف اوف الاي اللي هي هاي الاي. هاي ايش قد راح تكون قيمه الجي مالتها؟ راح تكون قيمه الجي مالتها هي 3 زائد 1 زائد 3 زائد 5. نجي نكتبها، نفتح قوس 3 زائد 1 زائد 3 زائد 5. وش قد قيمة الاتش مالتها؟ قيمة الاتش مالتها هي 3. نجي نكتب زائد 3 ويساوي، عندنا 3 4 7 12 15، نكتب 15. بالنسبة للاتش عندنا 3 زائد 1 زائد 3 زائد 2. بالنسبة للجي نكتب 3 زائد 1 زائد 3 زائد 2. والاتش ايش قد؟ الاتش عندنا هو 3 بالنسبة للاتش، فنكتب زائد 3 ويساوي ايش قد؟ عندنا 3 4 7 9 و3 12، نكتب يساوي 12. هسه بالنسبة للجي عندنا 3 زائد 1 زائد 3 زائد 3، نكتبها بين قوسين 3 زائد 1 زائد 3 زائد 3 زائد ايش قد الاتش للجي؟
اللي احنا ذكرناها بذاك المثال أيضا. من توصل للنقطة الأخيرة فإنه قيمة الاتش مالتها هي صفر، لأن أنت بعد وين تروح؟ أنت وصلت أصلا للنقطة الأخيرة، بعد ماكو نقطة وراها، فقيمة الاتش دائما للنقطة الأخيرة هي صفر. نجي نكتب زائد صفر ويساوي ايش قد؟ 3 4 7 10. نكتب يساوي 10. هسه وين نتجه؟ احنا ما عندنا اي طريق لقيناه سابقا اقل من العشرة، لا من الاي الى البي، ولا من الاف الى الاتش، ولا من الاي الى الاتش او الى الاي. اقصر طريق لقيناه يوصل الى الجي هو اي اف جي اي جي. فنجي نكتب انه الطريق اللي لقيناه الحل مالتنا اللي هو البيست واي، او نقدر نكتب ايضا باث، هو شنو؟ هو من الاي الى الاف الى الجي الى الاي الى الجي. وطبعا ما ننسى نرسم السهم حتى نأكد ان احنا وصلنا بأقصر طريق، وهذا يكون حل المثال. تلاحظون ان الامثلة مو صعبة اذا تمشون خطوة بخطوة، اهم شيء انه تكتبون القانون وتطبقون القانون بكل خطوة. اتمنى يكون الشرح واضح والامثلة جيدة. شكرا لكم على المشاهدة، ادعوكم للاشتراك بالقناة وانتظار الحلقات القادمة اللي طبعا راح نشرح بها امثلة اكثر تفصيلا. منا الوقت، اتمنى تبقون بخير ونلتقي ان شاء الله بالحلقات القادمة.